Donc, il s'agit de développer une application Android qui permet d'afficher un marqueur correspondant aux coordonnées du smartphone à chaque modification de ces coordonnées. Donc, tout simplement, là, on va dessiner donc la trajectoire. كل مرة أنت تمشي تنجم تعطيه كل دقيقة ولا كل دقيقتين ولا لا قد كيف المتراج قداش من كل 5 متر ولا كل 10 متر يعطيك لا نوفيل بوزيسيون. Il va dessiner donc la trajectoire اللي قاعدة تخدم فيها. اوكي. دونك هذا باش نسميوها trajectoire. Donc كيف c'est un projet de carte. Donc اخترنا Google Maps Activity. Donc c'est l'exercice 3 dans le dossier va être sauvegardé dans le dossier exercice 3. والاسم نتاعو باش نسميوه ma trajectoire. Ma trajectoire. Et finish. Donc, on doit coller donc la clé dans le fichier Google Maps API. Donc, la clé de géolocalisation. Google Maps API. Donc, كالعادة donc قلنا الكلي les trois. Donc, نجينا copie. Donc, pour n'importe quel projet de géolocalisation, on نسحق الكلي ونسحق les trois permissions. Donc, هذه الأولى. الثانية donc les permissions. نشوف المانيفست. Donc, كالعادة هو عنده كان access file كان تلاحظوا هنا par défaut يعيط كان الاكسس فايل لوكيشن بالنسبه للجي بي اس. واحنا دونك باش ناخذوا باكثر بريسيزيون دونك ناخذوا لي دو زوتر بيرميسيون نزيدوهم كالعاده. ناخذوا البيرميسيون تاع الانترنت والبيرميسيون تاع الويفي. C. Ctrl V. Donc find قلنا الأخرى find location voilà المازال TSL الكورس نتاع 4G ونتاع الويفي. Ctrl C. Ctrl V. Voilà. Donc هذوما لي بيرميسيون. نرجع دونك نرجعوا للmaps activity.java. Ça va? Oui. دونك بالنسبة للإكزامبل هنا قلنا كل مرة باش نسحق البوزيسيون تاعي. دونك باش نسحق أنا جو ديفيني le location manager. Donc private location manager
location manager mg. دونك عندكم باش اللي تحب يتبعني ديريكتومون عندكم السكيليت نتاعها تنجموا دونك ما تعملوش تكتبوا الكود كامل عندكم السكيليت نتاعها. اوكي دونك كيف كل مره انا لازمني هنا ناخذ دو بارامتر لازمني ناخذ لونجيتود و لاتيتود اكتويل اللي انا فيها تو. اوكي نخليها في فاريابل نسميها L1 دو تيب لاتلونج وناخذ كيف لا بروشين لاتلونج خاطر لازمني باش انا نعمل التراسابيليتي انا وين مشيت لازم ناخذ دو بوين البوين الاولاني اكتويل والبوين اللي قبله باش نصور نعمل خط. تعديت المره الجايه انا تو معناتها في ال L2 نتعدى البوين جي بعد 5 متر يعطيني لونجيتود ولا لاتيتود الجايه. اوكي كيف نربط بين النقطه اخر نقطه عملتها والنقطه الجديده. دونك هنا نستحق دو فاريابل دو تيب لاتلونج. دونك برايفت دونك لاتيتود و لونجيتود هما هي فما تيب اسمه لاتلونج لات ال ان جي يعطيني لاتيتود و لونجيتود وبعد ريكوبيري بالجيت لونجيتود و جيت لونجيتود L1 وال L2. اوكي نشوفوا بعد فما دوت بارامتر دون نسحقوهم وقت نسحقهم دونك نزيدو. نرجع دونك كالعاده نفهم البرانسيب. دونك عندي انا لاكتيفيتي مابس وعندي هذه قلنا لاكتيفيتي سي تيل كي امبليمونت ليكوتور. دونك ليكوتور نتاعي اسمه on map ready callback. دونك ليكوتور هذا عنده une méthode qui s'appelle on map ready. دونك اللي عندها كون طونك بارامتر عندها دونك جوجل ماب. اوكي دونك احنا الخدمه نتاعنا الكل باش تبدا في الأون ماب ريدي. دونك في الأون ماب ريدي دونك هذا الكل خلينا نمسحو. هذا الكل نسخه كيما هكا. دونك هنا باش تستعمل نعيط دونك لا فونكسيون init point virgule create méthode init. Donc في l'init أول حاجة je vais initialiser le location manager mg est égal à location manager get system service get system service entre parenthèses location service point virgule. Donc عندي l'écouteur نتاعي ajouter écouteur create méthode écouteur. دونك هنا قبل ما دونك عطيتكم الكود في السكيليت ما يجوش نكتبها باش نعمل كوبي كولي عليها اللي موجوده في الكود باش نتيستي الفيرسيون نتاع الاندرويد نتاع الاس دي كا. اوكي دونك تلقاها موجوده في الكود وكيف موجوده في السكيليت. دونك ما يجوش نكتبها باش نهزها ديريكتومون نعمل كوبي كولي عليها. Ctrl V. Donc if build version SDK est supérieure à Marshmallow, on a il est supérieur ou égal à Marshmallow, et context compact.check self permission. This manifest.permission access find location différent de granted, donc n'est pas autorisé. Alors activity compact.request permission. This a new create. دونك هنا بالطريقه هذه نخديت البيرميسيون else
else دونك mg بوان request هنا خاطر كل مرة باش ناخذ البوزيسيون تاعي اللونجيتود واللاتيتود دونك إذا عطاني لوتوريزاسيون دونك نجم كل مرة ناخذ البوزيسيون request location update request location update entre parenthèses فيه 4 paramètres le premier paramètre هو provider donc باش ناخذ من GPS donc من GPS donc c'est location manager point location manager point GPS provider donc l'information باش ناخذها من GPS ensuite كيما قلت لك هو هذا c'est un exemple pédagogique donc باش ناخذ des valeurs صغار باش يعطيني الفالور لكن ريالمون ما تاخذوش دي فالور صغار سينون دونك الباتري دونك ما تمشيلكش الشارج معناتها باش نقولوا كل نصف دقيقة 500 ملي سكوند كل نصف دقيقة والا كل مترو اذا انا اذا انا تحركت من بلاصتي نصف دقيقة والا مترو الوغ اعطيني البوزيسيون جي والا مترو فيرغول اعطيني دونك ما نوفيل position. Je dis une nouvelle position hier, donc c'est un nouvelle position, donc c'est un écouteur. Je prends un écouteur, new location lister. Donc on dit là, quatrième paramètre ou l'écouteur, new location lister. Donc new location lister. Donc il y a les méthodes suivantes. Et donc je prends 5.4 4 méthodes on location changed on status changed on provider enabled on provider disabled donc les 4 méthodes donc بالنسبة لنا احنا donc on travaille sur quelle méthode شكون يقلب on location change voilà on location changed donc وقتين نبدل البوزيسيون نتاعي نبدل البوزيسيون نتاعي يا اما كل 6 دقيقة والا كل مترو في كل مترو ولا كل 6 دقيقة دونك نجي هنا في الأون لوكيشن تشينج اون لوكيشن تشينج دونك شو باش نعمل هنا الفونكسيون الأولانية اللي باش نستعملها جو في ماركي ما بوزيسيون ماركي دونك نعيط لوكيشن بارامتر هذه ليتاب الأولانية ناخذ البوزيسيون تاعي في كل شونجمون لازم ناخذ البوزيسيون تاعي لا نوفيل بوزيسيون معناتها اوكي من بعد اون فوا خذيت البوزيسيون باش نزومي على البلاصه باش نعمل زوم لوكيشن دونك قسمت باش اللوجيك تفهمها حبيت نكتب الكود الكل مع بعضه نفسر اللوجيك اوكي دونك بعد ما نعمل اللوكيشن اش نعمل بنزوم خذيت البوزيسيون تاعي خذيت ما بريمير لازم تفهموا اللوجيك خذيت البوزيسيون اول بوزيسيون لا بريمير بوزيسيون اوكي انا وين انا موجود في البوزيسيون هذيا دونك سي خذيت اللونجيتود واللاتيتود ماشي يزومي يعطيني البلاصه تاعي وين ومن بعد باش يعمل جو في ديستيني دونك ليتاب الثانيه جو في ديستيني شعمل خط معناتها جو في ديستيني تراجيكتوار ديستيني ونفس البارامتر لوكيشن اوكي لكن هنا بالنسبه للديستيني اذا انا مازلت في البوزيسيون الاولانيه كيس كيل فا ديستيني اذا انا خذيت لا بريمير اول بوزيسيون اوكي لا بريمير بوزيسيون دونك ما نجم نحكي على كلمه ديستيني كان عندي دو بوين عندي بوين ال1 وعندي بوين ال2 باش نجم نعمل خط تراجي هكا ولا بنقطه برك ما نجمش نعمل تراجي ما نجمش نحكي على تراجي بنقطه برك صحيح ولا وي دونك هنا لازمني قبل ما نمشي للديستيني باش نعمل ان تيست هنا كيفاش باش نتيستي باش نقولوا اف باش نسحق انه فاريابل اي نقولوا سوبيريور 1 معناتها راني اكثر مش زيرو اذا اي تيغال زيرو معناتها سي ما بريمير بوزيسيون دونك اي تيغال زيرو وقتاش وقت عندي البوزيسيون الاولانيه ما بريمير بوزيسيون دونك انا لا بريمير بوزيسيون وقتاش باش ناخذها ما بريمير بوزيسيون اول بوزيسيون وقتاش وقت جوست في الشارجمون نتاع الكارتا معناتها هنا جوست في الشارجمون نتاع الكارتا فوالا هنا وقت تشارج الكارتا هذه تسمى سي لا بوزيسيون زيرو اي تيغال زيرو
اي تيجال ا 0. دونك الاي هذه نعمل الديفينيسيون نتاعها. دونك لازمني نعمل نديكلاريها اون طونك اونتيي. دونك ندير لهنا دونك برايفت int i بوان فيرجول. نرجع نهبط البلاصه نتاعي. فهمتوا تو اللوجيك. دونك نعاود نفسر. دونك اي هنا ثم بوان فيرجول ناقص اون فوا باش تتشارج الكارت. دونك اي تيجال 0 مش يعطيني ما بروميير بوزيسيون. ما بروميير بوزيسيون معناتها اي تيجال 0. اون فوا دونك تشارجيت الكارت وخذيت البوزيسيون الاولانيه دونك خذيت جو في ماركي ما بوزيسيون. دونك اول بوزيسيون ومن بعد باش نزومي على اول بوزيسيون ومن بعد اف اي سوبيريور ا 1 لا مش سوبيريور ا 1 انا تو في اي تيجال 0. دونك اي تيجال 0 دونك مانيش باش نعمل ديسان. دونك اي انا تو في الاي تيجال 0 دونك مانيش باش نعمل ديسان. باش نعمل اون فوا دونك ماركيت البوزيسيون تاعي باش تصير لانكريمونتاسيون تاع اي بلس بلس. اوكي دونك اون فوا صارت لانكريمونتاسيون تاع الاي توا عندي دو فالور. عندي ال 1 في يدي باش ناخذها وباش نتعدل البوزيسيون الثانيه. دونك هنا اول حاجه لازمني نحضر ال 1 تاعي. لو بروميير بوان ال 1 est égal à new latlange entre parenthèses. دونك ناخذ من location point get latitude باش ناخذ latitude virgule location point get longitude. Voilà. Ça va, t'as pas fait là? Oui. إذا فما شكون مش فاهم اللوجيك هذه قال لي مانيش فاهم. Donc ensuite donc نجي لهنا نعمل create méthode marquée de type map activity. كيف بالنسبة للزوم ماركي شفناه خدمناه سايت وقت عملنا الليزات. أو بالنسبة للزوم كيف شفناه الزوم وقت خدمنا الليزات هي بيدها بريسك هي بيدها. ايش في نحب شد نكتبها مانيوالمون وديسيني. نكتبها مانيوالمون فوالا. دونك نجي لهنا نعمل كوبي كولي على هذيك كونترول سي. دونك قلنا على الأول ماركي. بعد ماركي عندي دونك زوم نسميه احنا زوم هكا. والثالثة دونك سي ديسيني. كونترول في ديسيني. اوكي واضحة اللوجيكا. Donc l'étape première donc je vais marquer. donc مش تعمل المارك. اوكي donc لكن أنا هنا إذا كل مرة مش نعمل مارك عادة نفهموها. خلينا نفهموها الأول هكا عادية بعد نفسر. donc marker option donc مش تعمل جوست مش تعمل مارك. marker options marker options voilà. marker options est égal à new marker options point virgule. marker options point position. donc باش ناخذ دونك
latitude ou longitude نتاعي. position new lat long entre parenthèses position مش position يعني باش ناخذوها من location point get latitude virgule location point get longitude. Ok, ça va? Ça va. Voilà, point virgule. Ensuite, donc l'étape l'ولانية donc خديت البوزيسيون تاعي. ومن بعد باش تعمل هنا؟ شنو هما لي بارامتر اللي باش نستحقهم ناخذ؟ نجم باغ اكزومبل ناخذ نعمل اسمها تايتل وسنيبت باش نعرف البوزيسيون تاعي اي قداش البوزيسيون. نزيدها باش نعرف البوزيسيون. دونك ماركر اوبشنز بوان تايتل تيتر. التيتر كونكاتيني افيك اي باش نعرف انا تو في اما اي. دونك اي بوان فيرجول. وكيف كيف في السنيبت نزل كيف في السنيبت. دونك ماركر اوبشنز سنيبت message numéro I. Message numéro I. Ben. Donc, et je vais afficher donc le marqueur. Donc, je vais afficher marqueur. Espace M map. Donc, M map. Donc, M map. M map point add marker. M point add marker options. Marker options. Point virgule. Mais دونك نشوف واش باش تعطينا هذي ترى. خلينا نعطيو نحضرو الزوم زادا. دونك هنا باش يعطينا خريطة العالم كامل. خلينا نزومي. دونك نكمل نعطيو الزوم. سينو مش يعطيني خريطة العالم كامل يعطيني بوزيسيون 1. دونك مش باش تاخذ بريسي. دونك نعمل هنا اي ان تي زوم. دونك اذا ناخذ حب بالبريسيزيون ناخذ زوم 20. Ensuite, donc je vais récupérer latitude ou longitude, donc longue, lat, longue, donc ma position, lat longue, ma position est égale à new lat longue entre parenthèses. Donc ناخذ البوزيشن تاعي location point get latitude virgule location point get longitude. Ok. Allô, ça va?
تمام. Donc, point virgule هنا. Ensuite, donc une fois donc خذيت البوزيشن وحضرت الزوم بتاعي، donc مش نعمل donc مش نحضر الكاميرا. donc الكاميرا قلنا نستعملوا donc الكلاس كاميرا ابديت، كاميرا ابديت، كاميرا ابديت كان égal à كاميرا ابديت فاكتوري. donc نحضر كاميرا ابديت فاكتوري point new let long zoom donc هنا نعطيه les deux paramètres، نعطيه البوزيشن تاعي donc c'est ma position ونعطيه donc الزوم البارامتر الثاني الفالور نتاع الزوم point virgule. ومن بعد donc je vais donc positionner la caméra dans la carte mmap.animate caméra K. Voilà. normalement donc هنا ماشي جوست باش يعطيني البوزيسيون تاعي في الكارت. اوكي وبعد دونك نتعديو للتاب الثاني تاع الديسان. خلينا جوست نشوف باش تعطينا الكتاب. شوفوا qu'est-ce qu'il donne. طيب مش يعمل تو دونك باش نعطيه لوتوريزاسيون اوتوريزي. دونك جوست باش يعطيني البوزيسيون تاعي. دونك il se peut مش باش يخدم لي تو كيما قلت لكم لازم نمشي لبلاصه اللي لازم يتحرك نمشي لبلاصه. دونك باش يزومي يعطيني البوزيسيون. استنى دقيقه نحاول نحرك من بلاصتي. نعمل حالة من بلاصة باش نلقى شي بلاصة فيها GPS بالباهي. دونك مالغري اللي حركت بلاصتي وحبيتش تعطيني فالور، دونك تنجمو تستيو انتم من بعد في حاجة اون بلانير. دونك نكمل الكود، مازال الكود اوكي. اما نورمالمون دونك سا مارش. دونك مفهمتش علاش نورمالمون وقت حركت بلاصتي نورمالمون يعطيني فالور اخرى. باهي خلينا نكملو الواحد وبعد نشوفوها.
دونك البارتي الاولانيه جوست خديت لا بروميير بوزيسيون. تو باش نمشي للديسان. هذا الديسان. دونك بالنسبه للديسيني نعاود نرجع باش نفهموا اللوجيك. قلنا على الاول en location change, donc je vais marquer ma position وبعد باش نزومي عليها. pour la première position I0 ماهوش باش يعمل ديسان، جوست باش يعمل البوزيسيون نتاعها برا. il incrémente. ensuite ناخذ البوزيسيون تاع L1. دونك عندي انا L1 هنا يعاود يبعثني en location change مرة أخرى تولي I تيكال 1. I تيكال 1 ماشي كيف باش يعطيني البوزيسيون الثانية باش يزومي عليها. if I est supérieur à 1, oui c'est supérieur à 1. donc يمشي destiny location. donc destiny location باش نعمل باش ناخذ لا دوزيام بوزيسيون. أول حاجة ناخذ لا دوزيام بوزيسيون اللي هي سميتها L2. donc L2 كيفاه؟ الفوق ديكلاريتها. الاي ديكلاريتها الفوق. اوكي اسمع فيها عمر. باهي دونك نجي لهنا قلنا لا دوزيام بوزيسيون L2 نيو let long entre parenthèses donc location point. donc ناخذ l'altitude وناخذ longitude. donc location donc هي بيد ريستريكسيون استعملناها قداش من مرة. donc لقيت l'altitude وكانت longitude فهمتوها. donc une fois donc خديت البوزيسيون تاع L2 هنا تو باش نصور. donc فما هنا une classe اسمها تعطيني فما بليزيور ميثود. في اسهل طريقة فما كلاس اسمها بولاين. فوالا بولاين تعطيك تصور لك خط بولاين. donc je définis une variable donc line est égal تصور لك خط على الخريطة ام donc الماب نتاعي بوان باش نزيدها سي اد بولاين entre parenthèses. donc هنا يستحق donc une instance de la classe new polyline options polyline options voilà entre parenthèses point. donc شنو هما لي point add باش نصور point add نعطيه donc les deux positions. la nouvelle position اللي هي L2 و la première position اللي هي L1 with نعطي dimension نتاع الخط dimension نتاعو with 10 au point color نعطي الكولر. donc je peux définir une couleur. donc par exemple نسميها بالأحمر color point red. voilà. donc شوف فما حاجة هنا غلطة. هنا ناقصة point virgule. voilà normalement هكا سافا. فما جوست في بالي فما كونترول ناقص هنا في بالي. شوفوا كاسكيل دون قبل يمكن فما كونترول ناقص. وان توكا موش باش يمشي لي هنا مادام ما شافش البوزيسيون الاولانيه لازم نبدل البوزيسيون تاعي. معرفتش تو يمكن تعدي لي ولا معرفتش يمكن يمشي يمكن لا. دونك باش تيستي لازم نخرج البلاصه ون اون بلانير.
نعاود الناصي ماش كثر المفيد عاود شمية من دونك باش نحاول نحرك شوية من بلاصتي باش تظهر شوفها تمشي ولا لا خاطر لازمني نتحرك باش الابليكاسيون تمشي باش تعطيني التراجيكتوار نتاعي دونك نحاول نحرك نشوف بلاصة فيها شي GPS تكون واضحة دونك سافا تسمع فيها Oui. دونك حركت شويه خرجت عندي البالكون باش شاف البوزيسيون دونك اللي كنت تلاحظوا هنا تراجي قاعد هذوما لي ماركر كثروا برشا ماهيش حتى منظرها ماهيش باهيه اما قاعد يصور لي في التراجي اللي عملته دونك لي ماركر ماهيش كابريزونطاسيون ماهيش باهيه دونك انا نحب يظهر لي اخر بوزيسيون ما نقعدش كل مره خاطر هنا اش قاعد يعمل ياخذ البوزيسيون تاع ال1 يصور لي الماركر يتعدل البوزيسيون تاع ال2 يصور الماركر الثاني ولاو فما بليزيور ماركر شفتوهم ولا هنا عاد حتى في التصويره ماهيش باهيه معناتها دونك باش نحب هنا نولي فما كونترول نزيدو ونقولو افيشي لي كان لو ديرني ماركر اخر بوزيسيون انا موجود فيها واضحه الو واضح يمشي. باش نزيدو كونترول هنا باش نقولو افيشي اونيكمون لا ديرنيير بوزيسيون دونك سامحوني رحت واحد يتكلم ياسر في رمضاني واحد يريق ويشيح دونك هنا باردون دونك نستحق جو في ديفينير اون فاريابل باش نزيد فاريابل هنا الفوق باش نزيد الكونترول هنا نستحق دونك اون فاريابل دونك دو تيب ماركر ونخليها على اللو initialisé à nul. Ensuite, كما قلت لكم هنا je vais afficher uniquement donc le dernier marqueur. Donc آخر marqueur هو اللي باش نعمل الافيشاج نتاعو. اوكي. دونك سينو دونك مانيش باش نافيشيه. والا هو ريالمون مش يافيشيه لكن يافيشيه وبعد ينحيه. يافيشيه وبعد ينحيه كيفاش ينحيه ما شفناها في الكور قلنا بوان ريموف باش تنحي الماركور تستعمل بوان ريموف اوكي دونك شنو نعمل نمشي للفونكسيون نتبعوا اللوجيك باش نفهموا وين باش نزيدوها باش قلنا هنا في كل بوزيسيون اون لوكيشن تشينجت وين نبدل البوزيسيون تاعي باش يعمل il va afficher le marqueur الماركور وين يعمل الافيشاج نتاعو في الفونكسيون ماركر دونك نمشي هنا
للماركر فوالا في الماركر، وهنا باش نزيد التيست باش نقول له دونك على اول بوزيسيون الماركر شنو التيب نتاعو؟ شكون يقول لي؟ اول فالور نتاع الماركر شنيا؟ لا لون نيل. نول اول فالور نول. وين عملت انيشاليزيها نول ولا هكا ولا؟ أول فالور دونك هو تو نول يعمل مش il va afficher le marqueur. Il va afficher le marqueur وبعد يتعدى للبوزيسيون الثانية. وقت يتعدى البوزيسيون الثانية وقت مش يتعدى البوزيسيون الثانية الماركور مش يولي ماهوش نول في فالور هكا ولا؟ الو الو باس كونيكسيون لا مش نفس يجاوبوني خاطر ما نعرفش انا قدامي اورديناتور يقراني ما نعرفش ما فماش طلبه قدامي راني نحكي وقت نقول لكم الو نحب نشوف اسكو تسمعوا فيا ولا بس قلنا احنا ليتاب الاولانيه قلنا ماركر على الاول مو باش تفهموا اللوجيك على الاول ماركر نول هنا ماركر نول دونك بدينا بماركر نول بس نول وصلنا لهنا في ليكوتور هنا خذيت البوزيسيون تاعو عملت ماركر لوكيشن دونك بالنسبه لي انا عندي ماركر تو وقت نجي لهنا للماركر عندي الماركر ولاتني ماهيش نول ولات فيها فالور ماركر فيها فالور الماركر هي هيك الايكونيك الحمراء هيك هو الماركر واضحه هيك اش معناتها ماركر دونك وقت نوصل لهنا اسكو ماركر نول ولا مش نول هنا الو نول ولا مش نول في النيفو هذا تو شكون يجاوبني هنا خذا فالور قلنا هنا ديفيرون دو نول هنا الماركر في النيفو هذا تو ديفيرون دو نول دونك انا هنا باش نزيد هنا التيست نتاعي باش نقول اف باش يافيشي لي اخر ماركر اف ماركر معناتها وقت جينا هنا نعرف لي ماركر ديفيرون دو نول اف ماركر ديفيرون دو نول دونك خذا فالور الوغ دونك وقت خذا فالور اش باش يعملو انا ما نحبوش يظهر دونك ماركر بوان ريموف دونك ديما نحب ماركر بوان باش ديما يافيشي لي اخر ماركر دونك ماركر بوان ريموف اوكي كونترول اس دونك نعاود نعمل اكزيكيسيون باش تخدم دونك لازمني نتحرك باش تشوفوا دونك الريزولتا لازمني نتحرك من بلاصتي لا قاعد يخدم على مش على ليميلاتور قاعد على في دي نحيت خاطر كابل نعاود نركب كيفاش باش نقصيها تو مجهزاني الماكينة استغفر الله يا رب باهي أنا قصيت على الليميلاتور نعاود ننصي دونك نجربوها تو نشوفوها نستنى دونك باش تصير انستالاسيون على التليفون ونحي التليفون جو مو ديبلاس باش من جهه جي بي اس دونك يديتيكتي البوزيسيون تاعي وتشوفوا التراجيكتوار تو المره هذه باش تشوفوا il va afficher uniquement donc la dernière position donc باش نتحرك تو باش تشوفوا كيفاش ولات
دونك متبدلتش حاجة كبيرة. دونك حبيت نفهم فما حاجة هنا ناقصة زعما استنى نثبتو فيها. دونك ماركر، دونك سيرمون فما حاجة لازم نثبتو في اللوجيك. دونك ماركر égal nul. Ensuite d'accord, lorsque donc la carte elle est prête, just limit system manager, ajouter donc carrière. If marker est différent de nul, alors le marqueur point remove. On dirait marqueur point remove مش قاعد تخدم. استنى شنو الحاجة اللي ناقصة. هذه دونك هنا ماركر ماركر إيتيغال دونك قاعد نخدم على دو ماركر هنا فوالا. دونك ماركر هذا نقصد به المركب اللي مش يتزاد في ال فوالا هاي اللي ناقصة. دونك انا هنا قاعد نخدم قاعد ما قلتلوش راهو اخر ماركر هو هذا، قاعد ديما يخدم بالاد ماركر، شفتوها ولا بوان اد ماركر. دونك كانت هكا باش تفهموني، كانت ديما هكا. دونك موش قاعد يشوف في اخر ماركر هو تو هو الخدمه اللي خدمتها انا الكل مشات صحيح، لكن في الافيشاج قاعد كل مره نزيد في ماركر هنا، شفتوها ولا تسمعوا فيها؟ وي. دونك هنا لازمني نقول له افيشي يونيكمون. هنا هذه لافيشاج، هذه راه لافيشاج، هذه الانستركسيون هذه تعمل لافيشاج، هذه لافيشاج دو ماركور، هذه سي لافيشاج افيشاج افيشاج افي فما حاجه غلطه شنو افي افيشاج دي. هي نورمالمون هنا كاين تافيشي بليزيور ماركور افيشاج دي ماركور. دونك باش نقول له افيشي لو ديرني ماركور. دونك لو ديرني ماركور دونك هنا يولي يا كان الماركر التيلينية ماركر إتيغال أ، كان آخر واحد ماركر إتيغال أ إم ماب أد ماركر. فوالا نورمالمون هكا تو نعاودها. نورمالمون هادي يافيشيلي آخر بوزيسيون لا ديرنيير بوزيسيون. راهو نشوفو نجربوها. نورمالمون هادي هي هكا. غلطت نفس العملية، لازمني نركب التليفون نحيدو السايكة. نقصي ستوب، نعاود نكزيكوتي على التليفون نتاعي.
Donc normalement كملناها l'exercice 3. Donc il faudrait donc l'exercice numéro 4. نجربو نتستيو هذه ونتعداو ديريكتومون l'exercice 4, le dernier exercice. Donc, tous les projets presque de développement mobile, donc ils sont les solutions de géolocalisation, okay. Même les systèmes embarqués, donc c'est très intéressant donc, de les utiliser. كيما قلت لكم الكارت تنجم تتحكم فيه، الكارت هذه تنجم تزيدوا فيها دي زوبسيون معناتها اوبسيون تاع البلوس والموان والبوزيسيون تاعك انت والكارت اسكو مود ساتيليت ولا مود اسمها بيزاج ولا فما بليزيور مود اللي شفناهم موجودين في الكور. vous pouvez donc améliorer donc la carte. انا خديت كارت بار ديفو هكا، تنجم تعمل اميليوراسيون تزيد من لي زوبسيون هذوما. فما هنا دي زوبسيون تنجمو تزيدوهم، هذوما لي زوبسيون دو كارت تنجم تزيدوهم موجودين في الكور عندكم، تلقاهم في اخر بارتي في الكور. فوالا هذوما دونك هذوما تنجم تزيد لي زوبسيون دو كارت بروبريتي دو لا كارت. فوالا تنجم تافيشي الكارت تزيد فيها فيجواليزي لا لوكاليزاسيون، لي بوطون زوم بوسرة تعطيك وين القبلة بوصلة اوكي اتسيتيرا. نشوفوها المرة هذه دونك il va afficher uniquement donc la dernière position. آخر بوزيسيون هو اللي باش تلقى فيها الماركر. هو ديجا هيك اش قاعدين يعملوا في لي سوليسيون اللي موجودين. حنا خدينا ان اكزومبل كونكري في لي سوليسيون اللي موجودين جينيرالمون يعطيك آخر بوزيسيون، ولو بوزيسيون هنا ساعات يعطيك تصويرة معناتها نتاع راجل ولا تصويرة نتاع كرهبة ولي كيما مثلا تو لي سوليسيون الموجودين في الكراه تلقى الكرهبة موجودة هنا. اوكي تنجم انت هذيا تنجم تجرب على كرهبة ولا على بسكلة ولا حاجة وهذه تبدلها بالتصويرة ترجعها بالتصويرة نتاع البسكلة ولا تصويرة كرهبة. طيب الكرهبة عبارة ماشية وتحضر في التراجكتوار نتاعها. وخر ياسر في الاكزيكسيون مشابهش جرادل بيرد رانينغ 4 minutes. تحل ليميناتور اوكي تعيش رزم الماكينة. فوالا دونك هيك علاش دونك الماكينة رزمت شوية دونك بحكم ليميناتور تحل. دونك هذوما لي بارامتر تنجم تبدل الكولور مال التري هاي بريسك دونك حضرت الوحدة. دونك العادة دونك نعمل ان بتي تراجيكتوار باش نشوفوها نتيستيوها.
Donc, il y a des trajets. Les trajets donc نعملته. Ça va تتبعوا فيها؟ Voilà, donc le TP numéro 3. Donc, pour le TP donc, numéro 4, pour l'exercice numéro 4. De même, donc c'est un projet donc, de carte. Au début, on sélectionne donc Google Maps Activity. Donc ce fichier va être créé, ce dossier, ce projet sous le dossier exercice 4. Il porte le nom, je ne sais pas, par exemple, marker. C'est un marqueur qu'on a paramétré. Marker un marqueur paramétré. Et finish. كالعادة باش نسحقوا الكلي ومش نسحقوا دونك لي اسمه ذكرتهم لي بيرميسيون. دونك نبدا بالكلي ونسحق لي بيرميسيون كيف نحطها. ناخذ هذه كملنا منها مع تراجكتور كملنا منها. ناخذ exercice 4 donc باش نجيو لهنا on va insérer donc la clé du projet Google Maps. Copier. On dit là donc dans le fichier Google Maps API, on va coller la clé. Voilà. Par la suite, نمشيو donc les étapes تشوفوا بيد نعاودوا فيها. نمشيو للmanifeste. Et on ajoute donc les deux autres permissions. On va par défaut كيما قلنا يعطيك على الاول نجمو نخدمو راه بهذه كان بالبيرميسيون هذه راه اما ما تعطيكش بريسيزيون الاخرين وقت تزيد الزوز الاخرين دونك بدك تاخذ اكثر بريسيزيون. اوكي
دونك من المستحسن ديما تستعملوا الثلاثة هذوما. دونك نزيدو الانترنت. ونزيدو البيرميسيون نتاع access course location. باهي نفهمو اللوجيك. قلنا وقت نعملو لون كليك على اللاي اوت مش تحلي اكتيفيتي، دونك باش نزيد اكتيفيتي اخرى هنا. دونك نجي لهنا وباش نزيد جو في اجوتي اون اكتيفيتي، اون امتي اكتيفيتي نيو. دونك نمشي لاكتيفيتي امتي اكتيفيتي. امتي اكتيفيتي باش نسميها بارام. اوكي. دونك ماهيش نضيع فيها ياسر وقت في سكوليت تلقاو الكود نتاع اللاي اوت نتاعها البارام هذي. دونك نمشيو للسكوليت يخلي تركب. ديجا قلت لكم يسحقوها ناخذها هنا من هنا. دونك كل واحد يمشي ياخذها. دونك يمشي لهنا تلقاو في السكوليت تلقاو اللاي اوت اكتيفيتي بارام. دونك اكتيفيتي بارام هذه نهزوها نعملو كوبي كولي. دونك كونترول A كونترول سي ونمشيو لللاي اوت نتاعها. كود في دونك نثبتو في الديزاين نتاعها. هذه هي. دونك مازال اخر كيف نمشي للكلاس جافا. هذه كلاس جافا نتاعها. دونك جوست نزيد اكتيفيتي. انتم في بالي خليت لكم الكود كامل والله ما نذكر. دونك تنجمو تشوفوا الكود كامل. احنا نتبعوها تو كالعادة ايتاب بار ايتاب. نبداو. دونك في المابس اكتيفيتي اش باش نعملو؟ نمشيو للمابس اكتيفيتي. دونك باش تسحق هنا une variable donc private lat de type lat long latitude ou longitude. donc مش عارفين dernier lat long le dernier نسميها le dernier lat long longitude dernier lat long. اوكي. دونك نستحق هنا البارامتر اللي باش نحل به الاكتيفيتي ومش عارفين بعد الروتور. دونك سي اون كونستانت باش نسميها دونك private static final de type entier param باش نسميها param est égal à 1. دونك باش نعطي 1 هذا البارامتر اللي باش تحل بها الاكتيفيتي الثانية. دونك خلينا نحلها هذه هكا باش تظهر باهي. Ensuite, comme d'habitude, عندنا donc في on create نعيطوا on map ready. donc l'implément قلنا l'activité implément c'était qui implémente son écouteur. في on map ready هنا donc مش هذا كله نفسه وهنا باش نعيط l'écouteur ajouter écouteur ajouter écouteur
كرييت ميثود اجوتي ايكوتور. دونك باش نعمل ايكوتور واحد اخر اللي هو سيت اون ماب لون كليك ليست. دونك على الماب، على الام ماب، جو في ديفينير ان ايكوتور اللي هو سيت اون map, c'est en map L majuscule, en map long click, مش click, en map long click. voilà. فما الكليك انا مش نستخدمه على اللونج كليك. لونج كليك ليست هذا الكوتر. دونك كالعاده الانتيريور يطلب منا في en map long click lister new en map long click lister. voilà. دونك نلقاو في وسط منها اون ميثود اسمها on map long click. اوكي. دونك on map long click فيها بارامتر let long. دونك نجي لهنا باش نعيط الفونكسيون بارامتري، باش نسميها بارامتري. دونك اونتر بارونتيز ومش نبعث اسمها هذيا البارامتر هذا جو ريكوبير من الميثود هذيا، نبعثوا اللي فيه لونجيتود و لاتيتود نتاع البوزيسيون، لا بوزيسيون كليكي اللي كليكيت عليها. اوكي. دونك كالعاده لا فونكسيون بارام كرييت ميثود هنا دو تيب مابس اكتيفيتي. سافا تبعوا فيها؟ الو بالنسبه للفونكسيون هذه دونك شمش تعمل هذه؟ دونك ديجا هنا عطيت جي ديفيني اون فاريابل اسمها ديرنيير لات لونغ باش تاخذ البوزيسيون لا ديرنيير بوزيسيون كليكي اللي هي لات لونغ هيك لات لونغ هذه باش تاخذ البوزيسيون هذه اللي كليكيت عليها باش تاخذها باش نخليها هنا. اوكي. ومن بعد باش نحضر اون انتونسيون باش نبعث الفالور هيكيا لاكتيفيتي واحده اخرى هيك البارام intent e est égal à new intent entre parenthèses this l'activité هذه الوين باش نبعثها للكلاس param.class. اوكي. ومش نحل الاكتيفيتي الثانيه ونستنى في ريبونس. دونك ستارت اكتيفيتي فور ريزلت. دونك نحل اكتيفيتي لكن نستنى في ريبونس من عندها من بعد ستارت، خاطر انا مش ناخذ من عندها من بعد السنيبت، مش ناخذ من عندها الميساج. ستارت اكتيفيتي فور ريزلت. فوالا ستارت اكتيفيتي فور ريزلت. هذه ستارت اكتيفيتي فور ريزلت تستحق دو بارامتر، الانتونسيون اللي هي اي والبارامتر اللي باش نبعث به اللي هو البارام. هو اللي بعد البارامتر هيك هو اللي باش نتستي به اسكو رجعت لي ولا ما رجعتليش. اللي عملت انا الديكلاراسيون نتاعو الفوق خليته تيغال ا انيسياليزي هذا هو. اوكي. هذه دونك بالنسبه للبارتي الاولانيه. البارتي الثانيه دونك انا هنا بعثت كليكيت وبعثت الاكتيفيتي الثانيه ابعث لها دونك لي لونجيتود و لاتيتود هكا ولا. راك تمشيو لهنا تلقاو هنا اش خليت لكم انا هنا في البارام وان جافا. دونك هذه الخدمه الكل تعرفوها بازيك. دونك البارام في وسط منها ادي تيتر ادي ميساج و ان بوطون باش نستعمل انيت ومن بعد جو في انيسياليزي وعنده دونك ان ايكوتور. الايكوتور نكليكي على البوطون فاليدي، وقت نكليك على الفاليدي فما فونكسيون اسمها فاليدي. هذا الكل باش نهزو كونترول ا كونترول سي. استنى لا مش كلها هيك الفوق الباكج ماهوش نفس الباكج دونك ما تغلطوش. هزو كان الداخليني من هنا فوالا خذ الداخليني تاع البارام مش الكل. دونك كونترول سي نرجعو للاكتيفيتي نتاعنا للبروجي نتاعنا ونحلو البارام.
جافا مش هنا في هنا في اللولينيو على هذه. دونك نجيو لهنا ونعملو كولي كونترول في. باهي دونك هذه لازمها امبورت الت تي امبورت اون كليك. دونك نثبتو مفماش دي زيرور ريغلا. باهي là où je mets juste là, lorsque je clique sur le bouton valider, il va valider. Ok. معناتها انا جيت هنا وكتبت دخلت التيتر ودخلت الميساج وهذوما زوز مش نبعثهم انا مش نرجعهم اسمها للكارت. اوكي تبع فيها. الو دونك وقت كليك على البوطون فاليدي هذوما باش نرجعهم للكارت. دونك شنو واش لازمني هنا على الاول؟ جو دوا ريكوبيري لانتونسيون انتنت لانتونسيون اللي بعث بها لونجيتود و لاتيتود ريكوبيريها اي ايتيغال ا انتنت اي فوالا انتنت اي ايتيغال ا نيو انتنت دونك بوان فيرغول ومش نخلي في وسط منها اي بوان بوت اكسترا. دونك مش نخلي فيها التيتر. دونك مش نسميها اون فاريابل نسميها تيتر. دونك لي فالور الكلي هو التيتر والفالور نتاعها هو لا فالور ريكوبيري من الشون او دي تيتر اللي موجود في البارام او دي تيتر بوان جيت تكست جيت تكست. وهو بيدو عندي دو شون عندي تيتر وعندي ميساج. كونترول سي كونترول في ميساج دونك بعثتها وهنا دونك بحكم انا بعث ايش فيه هذه ما عرفهاش ادي ميساج لا سميته انا هنا ادي ميساج ام ماجوسكول ادي ميساج avec ام ماجوسكول. لا حاجه اخرى انا وقت مش نبعث له خاطر بعد مش يتست نقول له سيت ريزلت ريزولتا خاطر عملته هنا نقول له ستارت اكتيفيتي فور ريزلت دونك مش يستنى ريزولتا دونك ستا ريزلت سيت ريزلت ونقول له ريزلت اوكي خاطر من بعد باش يصير التيست عليها ريزلت اوكي ونبعث معاها الاي لانتونسيون اي فينيش. دونك بعد ما يبعث يسكر لي لاكتيفيتي اونكور لي البارام. دونك سكرت شي لاكتيفيتي نرجع لاكتيفيتي الاولانيه اللي هي المابس اكتيفيتي. دونك المابس اكتيفيتي elle va récupérer les valeurs. المابس اكتيفيتي elle va récupérer les valeurs. كيفاش تريكوبيري لي فالور؟ كيفاش باش تريكوبيري لي فالور من البارام؟ فما اون ميثود qui va être lancée automatiquement. شنو هي الميثود اللي va être lancée automatiquement؟ الو تبع فيها؟ ايه تمام. شنو هي الميثود qui va être lancée automatiquement؟ يا خليتها لكم في سكيلت دونك ما كنتش قاعدين نتابعوا ما كنتش فاهمين. اهي دونك اون فوا خاطر انا استعملت انا بعثت بستارت اكتيفيتي فور ريزلت انا بعثت هاي في سكيلت خليتها. دونك انا خليت هنا بعثت بستارت اكتيفيتي فور ريزلت اوكي.
دونك الميثود اللي باش تريكوبيري هي هذه protected void on activity result. هذه نعملوا عليها كوبي. Ctrl V. Donc, protected void on activity result, INT request code, donc le code اللي passe به, و INT result code, le code اللي اسمه résultat, و l'intention اللي passe به. ومن بعد باش نتسي if request code est égal param. et result code البارام هذيك اللي باث به, و result code result اوكي اللي هو رجع لي به. alors اش باش يعمل؟ il va récupérer le titre. donc هنا هذا كل كومنتير نحيه نكمل نكتبو. donc il va récupérer le titre, donc string titre est égal à data, donc باش récupérer من l'intention data.get extras get extras point get char sequence get char sequence de titre. donc باش récupérer titre اللي هو باث به هيك الفاريابل الباثة في الانتنسيون بوان. دونك وقتها ماشي ريكوبيريه دونك كومون ديريج ماشي ريكوبيريه, لكن في الاندرويد لازم يكون شين دو كاركتير. دونك لازم هنا نعمل كونفيرسيون نتاعو للشين دو كاركتير. دونك بوان تو سترينغ بوان فيرجول هي بيدا هذا الكود, هو بيدو مش نعاودو لا مش ريكوبيري بيه الميساج. كونترول سي هو بيدو مش ريكوبيري للميساج, خاطر انا في البارام باش نبعث الزوز, باش نبعث التيتر ونبعث الميساج. ومن بعد une fois donc récupérite les valeurs, mais je vais marquer, مش نعمل ماركي في على الخريطه. دونك باش نستعمل فونكسيون سميتها ماركي. دونك باش نعيط التيتر البارامتر نتاعها والميساج. دونك ماركي create ماركي. خليت لكم انا هنا حاجه في الكود نتاعها ماركي. ولا ما فهمش حتى بالنسبه تو الماركي. لا سبعة تتبعوا فيها. الو دونك بالنسبه للماركي لازم نكمل الوقت غم عليا, ما جوست نرجع بعد نرجع للسيكونس فيديو تلقاو لي زيتاب. دونك لات لونغ هنا نسحقين فاريابل لات لونغ باش نسميها ما بوزيسيون ولي بوزيسيون كليكي ولي بوزيسيون كليكي بوزيسيون la position cliquée. Position cliquée. Donc est égal à new lat long entre parenthèses. Donc dernier lat long point latitude virgule ou longitude. Dernier lat long point longitude. Donc une fois donc j'ai récupéré la longitude et la latitude, donc باش نعمل هنا مش نخلي عليها الكاميرا في الخريطه. دونك نجي هنا نسحق الكاميرا, كاميرا ابديت, كاميرا ابديت espace cam est égal à caméra update factory.
point new let long zoom باش نزومي عليها entre parenthèses donc البوزيسيون اللي عملت عليها هذه بوزيسيون كليكي فيرجول ونعطيه النيفو par exemple قداش نعطيوه هنا هذا نخليوها 10 donc 10 الزوم point virgule. Ensuite, pour animer la position, pour afficher donc dans la map, M, je t'amène l'affichage نتاعها في المap, point M map, point animate caméra, entre parenthèses, نعطيه البارامتر اللي هو cam, les paramètres نتاع الكاميرا. Donc juste عملت فوكاليزاسيون عليها, تو باش نافيشي هكا التيتر والميساج اللي ريكوبيريت من البارام. Donc comme ce sont des options, donc marker options, espace, donc je définis une variable marker options est égal à new marker options point position entre parenthèses. Donc nati donc la position. Donc new let long entre parenthèses nati longitude ou latitude de la dernière let long, donc alors latitude ou longitude. Donc on a besoin d'entrer là باش تدرك. Donc new let long dernier latitude longitude. Voilà, on dit هنا dernier let long point longitude. Donc point virgule. Donc une fois donc j'ai récupéré la position, je mets donc les paramètres عندي title والمساج اللي ديجا خديته من البارا. donc نجي لهنا juste بعدها marker options point title entre parenthèses donc c'est le titre, je خلي فيه titre point virgule et le message marker option point message. Point مش message point snippet entre parenthèses message. Voilà. Ensuite, autre étape, donc je vais afficher donc le marqueur, c'est mmap.addMarker. Donc l'ism الخريطة mmap.addMarker. Marker options. Point virgule. Voilà. Donc normalement, comme on a dit, donc une partie de ligne et l'exécution. Là, voilà, donc il y a l'exercice 4, donc juste نستنيو l'exécution وكملنا وبهكا donc كملنا l'atelier تاع الماب. donc تنجموا تعاودوا لي زيتاب تلقاو donc سيكونس فيديو عندكم. استنى غلطت في البروجي. لا مش هذا البروجي، غلطت في l'exécution مش هذا البروجي. donc terminé. هذا نتاع لي زيت exercice 3.
ولا هذا نحسو به. هيك الاكزرسيس 2 نتاع الإكزيل. فوالا دونك باش نجيو لهنا دونك لوبجيكتيف نتاعنا نجي في بوزيسيون ونعمل ان لون كليك. وقت نعمل ان لون كليك تتحلي هذه ماركر بارا. نجي لهنا بار اكزومبل باش نكتب، تنجم تكتب حتى بالعربي. دونك نكتب السلام عليكم هنا في التيتر، السلام عليكم. دونك والمساج رمضان كريم. اي جو فاليد. دونك باش تبعث لي فالور هاكوما ويتهزو ويعمل سنيبت على البوزيسيون كليكي. انا وقت نكليك على السنيبت هذا يافيشي لي لي بارامتر اللي انا كتبتهم في الاكتيفيتي الاخرى. واضح السوليسيون؟ الو تسمعوا فيها؟ الو أي مسيو نسمع فيك. فوالا دونك هذه هي دونك هذوم لي كاتر اكزرسيس. هذا اخر اكزرسيس. فوالا وصلنا لاخر بارتي دونك في التي بي. دونك كملنا. دونك اللي يجم يتبعني من الاول وتابع نفس النيفو دونك يجم نورمالمون يكمل معايا اون باراليل. اللي ما يجمش دونك عنده اون سيكونس فيديو دونك تاعو ديجا باش نوقف السيكونس هذيا.